السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم أعزائي الكرام، عزيزاتي الكريمات. فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الأستاذ محمد البخاري. في هذا الفيديو كما شفتوا في العنوان بأنني غادي ندير لكم فقط لو ديالوغ، غادي نهضر على فقط لو ديالوغ ديال لا كومينيكاسيون اك دو لونغاج، وبالضبط الدرس ديال انفورمي سانفورمي سور لي ماروكان دو موند، يعني انك تخبر ولا تسمع اخبار على المغاربه العالم. وبالضبط هذه الصفحه هذه من كتاب مدرسي ميز ابرونتيساج اون فرونسي 5 اني دو لونسينمون بريمير. ولو ديالوغ هو هذا دونك دابا نزولو الكتاب. لو ديالوغ هو هذا، سويف افيك موا. دونك لو ديالوغ قلنا كاين ما بين دو بيرسون، il y en a la journaliste يعني الصحفيه، داكور، وعندنا سمير ماشور، داكور، سمير ماشور. دونك ici journaliste سمير ماشور، ici journaliste، ici سمير ماشور، داروا لابريفياسيون يعني بلا ما يكتبوا journaliste كامله كتبوا غير جي، وبلا ما يكتبوا سمير ماشور كتبوا SM، c'est-à-dire سمير ماشور. ici journaliste، ici سمير ماشور، ici journaliste، ici سمير ماشور، كنبينهم باش توضح لكم الرؤيه. سبي دونك لو ديالوغ concerne la communication et acte de langage d'une la première unité mes apprentissages en français 5e année de l'enseignement primaire. L'objectif le wa le hadaf c'est informer et s'informer sur les marocains du monde. Je vais vous lire le dialogue, suivez avec moi. La journaliste: bonjour Samir Machour, vous faites partie des marocains qui sont devenus très célèbres dans le monde, parlez-nous de vous. Salam Samir Machour, vous faites partie des marocains nta men el maghariba li wlaw très célèbres yani mchhourin bzaf في العالم، dans le monde. Parlez-nous de vous. هضر لينا على راسك. سمير ماشور غادي يقول لها: Je suis né à Rabat. زاديت في الرباط. J'ai fait mes études au lycée Hassan II à Rabat. درت قرايتي في الثانوي ديال الحسن الثاني à Rabat. Ensuite, من بعد في الثانوية ديال طارق بن زياد à Azrou. Avant de poursuivre mes études supérieures à l'étranger. قبل ما نمشي نكمل قرايتي العليا، دراسات العليا في الخارج، صافي. لا جورناليست: vous avez travaillé dans plusieurs pays à travers le monde. لكن قالت له: خدمتي في بزاف ديال الدول في العالم. شنو هما هاد الدول؟ سمير ماشور: j'ai travaillé sur presque tous les continents. خدمت تقريبا في جميع القارات، en Amérique في امريكا، وفي الاوروب en Europe، et en Asie في اسيا. لا جورناليست: quel poste vous avez occupé. شنو هما لي بوست يعني شنو هما المناصب اللي خديتي. دونك سمير ماشور va répondre: j'ai occupé des personnalités au sein de plusieurs grandes sociétés pharmaceutiques. يعني تقلبت بزاف ديال المسؤوليات في بزاف ديال الشركات ولا الجمعيات اللي كتهتم بلا فارماسي يعني بالصيدله، داكور، العالميه مونديال. avant ma nomination comme président d'une firme sud-coréen. Donc, قبل ما ينصبوني انا رئيس ديال هاد لا فيرم جنوب كوريا، في جنوب كوريا ولا كوريا الجنوبيه. La journaliste: que pouvez-vous nous dire au sujet de l'évolution du vaccin contre la coronavirus. شنو ممكن تقول لنا على التطور ديال لقاح ضد كورونا فيروس. سمير ماشور: concernant les vaccins يعني بالهضره على اللقاحات، il est à noter qu'ils sont en développement يعني كيبان لنا بانه كاين واحد التطور في هاد المساله ديال اللقاحات. La journaliste: et pour conclure, que souhaitez-vous dire à nos téléspectateurs. et pour conclure, باش نختمو، que souhaitez-vous، شنو كتمنى انك تقول، dire à nos téléspectateurs يعني الزوار ديالنا ولا المشاهدين ديالنا، شنو باغي تقول لهم. سمير ماشور: je reste confiant qu'on trouvera une solution. يعني انا واثق باننا غادي نلقاو الحل. que toutes les populations du monde pourront en bénéficier. يعني جميع التجمعات ديال العالم غادي يستافدوا من هذا الحل. دونك هذا هو لو ديالوغ ديال الصفحه 10 من الكتاب المدرسي ميز ابرونتيساج اون فرونسي 5 اني دو لونسينمون بريمير، اللي مطلوب منكم انكم كتلاميذ تحفظوه. دونك هذا هو لو ديالوغ، هادشي اللي كان عندي في هذا الفيديو. كنتمنى انكم تزيدوا تدعموا قناه تربويه مع الاستاذ محمد البخاري بالاشتراك والضغط على زر الجرس، باش نبقى نزيد ندير لكم لي فيديو ونزيد نساندكم. كان معكم أستاذ محمد البخاري، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.